مرحبا، معكم شروكي الطناني، رسامة كتب أطفال وكرتون، وبحب أعمل حاجات مختلفة كتير وتجارب فنية. المهم جاي النهاردة وأنا مبسوطة الصراحة إني معايا بروجكت، والبروجكت ده كان كبير قوي وكنت مستتقلاه في الأول خوفا من الحاجات التفاصيل الكتيرة اللي كانت فيه، بس الحمد لله خلص، والحمد لله الفيدباك بتاعه كمان لما خلص بسطني الصراحة. فتعالى أقول لكم دلوقتي عملت البلانر بتاعة 2025 مع أجندة ماما في الشغل إزاي. دلوقتي أنا أول ما جالي تليفون، ألو شروكي معايا؟ أيوة، أهلا، مين معايا؟ أنا رضوى من براند ماما في الشغل، وحد رشحك إن أنت تكوني الديزاينر بتاعة البلانر الجديدة. او ماي جاد، انا اتبسطت قوي علشان كنت حاسه ان دي اخيرا فرصه جات لي ان انا اعمل بلانر، لان انا من زمان جدا نفسي اعمل بلانر، لان انا وانا في الكليه، انا متخرجه بقالي تقريبا almost 5 سنين. فحاسه ان وانا في الكليه كنت بقعد اعمل بلانرز صغيره كده لحاجات رمضان فمع نفسي، فلما جات لي براند وبتقولي يلا خش انت بقى اعمليها وكده، اعملي لبس، يعني عارف تحس ان حد كده جاله بروديوسر او سبونسر، منتج كده يعمل له كل اللي هو عايزه. فانا حسيت اصلا في البروجكت ده كده، وكنت مبسوطه ان هي جايه وعارفه شغلي وعايزه شغلي وعايزه افكاري، فانا بتبسط قوي لما بتجيلي فرصه زي كده. ودي من ضمن الفرص او دي من ضمن الحاجات اللي خلتني ان انا اتمسك بفكره ان انا ابقى فول تايم فريلانس احسن من ان انا اكون فول تايم في شركه او بارت تايم في شركه. تعالوا اوريكم دلوقتي اول ما بعد ما قفلت معايا عملت ايه. بعتت لي العلبه بتاعه السنه اللي فاتت وقالت لي اتفرجي عليها كويس قوي وقولي لي كل الملاحظات بتاعتك، علشان احنا هنحتاج نعرف الفيدباك بتاعك علشان نصلح منه للسنه الجديده. وطلعت كل التفاصيل اللي انا كنت حاسه ان انا عايزه اعدلها، وبعت لها وقالت لي ان فعلا الحاجات ديت الناس اتكلمت فيها وان هم حابين يعدلوها. هم ما شاء الله بيعملوا الاجنده ديت بقالهم 9 سنين تقريبا، فكل سنه بيطوروا فيها. فتعالوا دلوقتي افرجكم هي ايه اصلا فكره البلانر او فكره الاجنده بتاعتها. هي عباره عن اجنده عاديه جدا، بس هي مش عاديه لان هي في الاول احنا بنبريك ذا ايس. هي معظم الاودينس بتوعها بنات او ستات، لان البراند اسمها ماما في الشغل. فماما في الشغل هي محتاجه تنظم وقتها قوي، فقررنا ان احنا في الاول هي ما شاء الله شاطره ان هي كانت مدياني الكونتنت مظبوط، هي مدياني PDF بالحاجات اللي هي عايزاني احطها في كل صفحه ايه، فانا مش هيبقى عليا غير ان انا اديزاين وارسم. فهي في الاول كانت بتبقى حاطه حبه صفحات كده بتخلي صاحبه الاجنده انها تتكلم مع نفسها وتعرف دماغها فيها ايه، علشان تعرف تشوف هتنظم ازاي السنه الجديده بتاعتها. ففي الاول هي بتقول اكتشفي نفسك وبتسالها حبه اسئله، فالحاجات ديت المفروض الشخص ان هي تجاوب عليه، تعرف على نفسك مش اكتر. يعني هنا بتديها تبس كيف نضع اهداف ذكيه، اهداف اللوحه السنويه. خلاص انت عرفتي، يلا تحطي اهداف ذكيه ازاي، تعالي بقى يلا نحطها بتاعت السنه تبقى عامله ازاي. تبس تاني، وبعد كده تبس تاني، وبعد كده بتكون بقى تقييم السنه اللي فاتت ايه. وبعد كده بنبدا الاجنده بقى من اول اللي هي فكره يناير فبراير وهكذا. هنعمل نفسنا مش سامعين الصوت ده. فبيكون في كل سنه في كل شهر بقى حبه الجداول دي، والجداول ديت اللي احنا بيعتبر بنكررها، بس بنغير فيها التواريخ او حبه الصفحات ديت بتكرر بقى، هنشوفوا يعني مع بعض ايه اللي حصل. فبيبقى فيه في الاول التواريخ او الجدول بتاع التواريخ بتاعه الشهر كله، 4 جداول للشهر علشان لو هي وراها حاجات تعملها في البيت تعملها. تخطيط الشهر بقى في المطلق، الاوفر اول انا عايزه من الشهر ده ايه. لو انا عندي عارفين الهابت تراكر ديت اللي هي لو انا عندي عاده معينه وعايزه اكررها كل يوم، فاحط العاده هنا مثلا، وكل يوم انا قعدت تب كده مثلا. وهنا بقى اللي هو اليومي، خلاص انا ممكن كل يوم هعمل ايه بالظبط. ممكن بقى تبقى انا بالنسبه لي بشوف الموضوع ده ممكن يبقى بقى كانه ميني مذكرات كده، وفي نفس الوقت ممكن يبقى في حد تاني حابب ان هو يقول انا هعمل في اليوم ده كذا، انا هعمل في اليوم ده كذا، يعني كل واحد بوجهه نظره. بس فانا شوف خلاص هو تقريبا الموضوع بيتكرر بقى لحد التواريخ
ما بتخلص، وبعد كده في الاخر قيمي ادائك للشهر، وبعد كده الشهر اللي بعديه. فمين اللي بيكون فيه الجداول، وبيكون فيه كفر لكل شهر. بناخد بقى الكفرز دي هي بتستخدمها، بنعمل بيها الاجندة، بتتحط على الديسك كده. اتمنى تكونوا شايفينها معايا. وهكذا دي اجندة 2024. فكانت تجربة بالنسبة لي كويسة قوي، او كانت صح قوي منها ان انا فعلا اشوف السنة اللي فاتت حصل فيها ايه، علشان اقدر السنة الجديدة يبقى معايا ريفرنس اقدر اشتغل عليه. تعالوا دلوقتي بقى افرجكم على الاجندة بتاعتي حصل فيها ايه. هما 4 تصميمات، فانا لما الاجندة خلصت انا قررت ان انا اختار التصميم دوت. اوكي، وخدت كام بيس من التصميمات التانية. ادي التاني تصميم، وده التصميم الثالث، وده التصميم الرابع. الأجندة بيكون فيها زي ما قلت لكم 10 حاجات، فبيكون فيها جورنال المصروفات. وجورنال المصروفات ده علشان الشخص ان هو ينظم بقى مصاريفه الداخله ايه، وديونه ايه، ومش عارفه ايه، وصرف كام، وهيصرف كام، والجو ده تمام. وفي التودو ليست العاديه جدا، احنا عايزين نعمل ايه في اليوم وهكذا. وفي التخطيط اليومي، تبقى في لو بشكل مصغر كده في نوت بوك معاك في الشنطه، كل يوم فيها الحاجات المفروض الساعه كام يحصل ايه وهكذا. وبيكون فيها قلم، وبيكون فيها كتاب التلوين، بيكون فيها الأجندة بتاعت الديسك زي اللي فرجتكم من شوية، بيكون فيها كمان الحائط ثانية واحدة اللي هي البتاعة بتاعت الحائط الكبيرة ديت. فده كده في إيجاز يعني، حبيت بس اديكم اوفر اول عليها علشان حابة ان انا اخدكم دلوقتي في تجربة هو انا عملتها ازاي، هو انا كان ايه اللي في دماغي وقتها. ده اللي هعرفه لكم دلوقتي. انا دلوقتي حابه ان انا اوريكم اكتر. انا اول ما خلاص دلوقتي انا عايزه ابدا معايا كل الكونتنت اللي هي مديهولي، المفروض انا عارفه ان انا خلاص انا عارفه اشتغل ازاي، او عارفه ان عندي صفحه في الاول، الصفحه الاولى فيها كذا، والصفحه الثانيه فيها كذا، والصفحه الثالثه فيها كذا. بس دلوقتي ينقص ان انا محتاجه اعرف انا هشتغل بأني تصميم او بحاجات عامله ازاي. فقررت ان انا اتفرج كويس قوي على بنترست واشوف برودكتس معموله بحاجه شبه اللي انا اميل ليها. فقررت ان انا اخش اتفرج واشوف هي الترند دلوقتي، او الناس كانت واصله لحد فين بره مصر في الاجندات. فاتفرجت على حاجات كتير، وطبعا عملت داونلود للحاجات اللي انا اشبه الحاجات اللي انا بحبها، والحاجات اللي ادتني ريفرنس. ده الستايل ده او الاجنده دي من الحاجات اللي كانت بالنسبه لي ريفرنس كبير، لان انا بحب المربعات وبحب الالوان وبحب ان انا ارسم دودلز. فكنت حاسه انت فيكي كل حاجه، انت فيكي كل حاجه، انا حاسه ان انا عايزه العب في الاتجاه ده او حاجه شبه الاتجاه ده. فحسيت ان هو يلا كده كده هتطلع باسلوبي، وكده كده الموضوع هيبقى مش كوبي بيست، بس ابقى بالنسبه لي شايفه حاجه انا حباها برضو، علشان اعرف اطلع بعد كده نفسي اكتر. تمام. فهتتفرج اتفرج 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 اتفرج، وبعد كده شفت دي حبيتها جدا، لان احنا عندنا في الاجندات الصغيره المفروض ان انا هشتغل بلون واحد بس، لون واحد بس ممكن يطلع منه الجريدينت بتاعه. فده كان مثال بالنسبه لي حلو قوي، ان هو لون واحد ومستخدمينه بكل الجريدينت بتاعه في كل التصميم. طبعا انا وانا بعمل ريسيرش، وانا بجيب الريفرنس، وانا بعمل اي حاجه، انا برجع للكلاينت تاني علشان اقول لها ايه رايك، الحاجات دي تمام، انا بفكر في حاجه شبه كده، علشان ما اشتغلش واشتغل بدماغي، وفي الاخر ما ارجع لهاش وما بقاش عارفه في الاخر الحاجه دي هتعجبها ولا لا، واكون ضيعت وقت. فانا مهم بالنسبه لي ان انا كل خطوه ارجع ليها للكلاينت علشان نتاكد ان اللي انا عاملاه واللي انا عايزاه هي كمان عايزاه. هي مدياني الجرين لايت كده، اللي هو خلاص شروق احنا عايزين اللي انت عايزاه، بس انا عايزه اطمن برضو اللي انا بعمله ده هو ده اللي انت تمام. بس فاتبسطت الصراحه ان الحمد لله الريفرنسز
عجبتها. فقررت خلاص بعد كده ان انا ابدا اخش على السكتشات. اول حاجه عملتها وان انا ركزت قوي في الحاجات، الجمل اللي هي كانت مديها لي. فالجمل اللي هي كانت مديها لي كانت مدياني مثلا انما الانسان اثر، ومره تراي ومره كراي وهي ماشيه، وعيشها بسعاده، وكانت عايزه حاجه من غير اي كود وتبقى مجرد باترن، ورود وهكذا. فقررت ان انا اعمل لنفسي فرايتي، وقلت عملت المربعات الاول، وقلت اوكي خلينا اشوف بقى ممكن الاثر ده يجي ازاي. بين قوسين هي كانت عايزه حاجه ما تبقاش بعيده قوي عن الجمهور، لان هي كانت حاسه ان هي عايزه تكلم كل فئات الجمهور او فئه معينه، بس يعني كل الاذواق. فما كانتش حاسه ان هي عايزه حاجه يونيك موت، لا هي كانت عايزه حاجه الشعب المصري العادي فاميليير ليها شويه، وفي نفس الوقت بافكاري وبرسمي. فكنت بحاول لما تيجي فكره كلاشيه في دماغي ما كنتش ببيعها، لا كنت ماشي بشتري الفكره وحاول اطور منها انها تطلع بشكل تاني، بس الفكره تمام. وفعلا بعد كده الفكره بتاعت انما الانسان اثر كانت بتقولي يعني ان هي من اكتر الحاجات اللي اتباعت، يعني من الناس حبتها، يعني عشان كانت هاديه شويه. هي كانت قايله لي انما الانسان اثر، كانت عايزاه يكون حاجه هاديه كده، مش حاجه مهيبره الكفر، والناس تحس فيه ان هو رايق. ففي الاول فكرت في ان هي شبابيك، وكل شباك بطبع مختلف، بلون مختلف، بستاره مختلفه، على اساس بقى يعني ان كل واحد ليه اثره. حسيت انه طب ماذا لو خلينا بنت كده قاعده رايقه في شجره، قاعده في على تله كده، بس تله مش باينه تله قوي، يعني في حديقه، والمنزل بتاعها بشكل ما. فكر بصي، وبكتب لنفسي النوتس ان هي في الغروب. حسيت مثلا ممكن من الحاجات اللي كلاشيه شويه ان هي العصفوره طارت علشان حد فتح لها القفص وهكذا. وفي ديت فكرت ان هي مثلا لو كان عماره كده والبنت واقفه في البلكونه بتطير اللاترن دوت هو الكراكيب اللي في السطح المصري باينه وهكذا. هي حست انه بلاش، يعني هي حاسه ان احنا عايزين نعمل ميكس ما بين الاتنين دول. حتى بصوا عملنا فلاير، قلنا ان احنا نعمل ميكس ما بين الاتنين دول احسن، ونشتغل بقى على الالوان الكحلي والجنزاري والموف. هي ما كانتش عايزه الحاجات ديت قوي، كانت ممكن قالت لا نحط شجره احسن، فتبقى لاندسكيب، بنت صغيره، نص ساعه في الغروب، اللي هي النص ساعه اللي بعد الغروب كده يعني. وبعد كده في مرة تراي ومرة كراي، دي في دماغي ان هو مرة كراي طيب هي البنات دلوقتي حاسين ان هم يلا مساحي دمعتك وقومي شماري وانزلي قومي يا بت. فحسيت ان انا حاسه ان انا عايزه العب في السكه دي شويه. حسيت ان اوكي حاجه زي الكوتشينه ليها وشين، فتبقى بنت هنا ماسكه مثلا الرجوجو، او ماسكه حاجه ليها علاقه بالميك اب، وهنا بتمسح دمعتها بالمنديل وهكذا. وهنا انا فكرت ان هي كلمه اهي ماشيه، طب ما نجيب المجليها اللي ماشيه، نجيب مثلا رجل بقى ولابسه هيل وحاجه تحفه بقى وبرونزاج والجو ده. بس الناحيه التانية بنت كوتشي شراب مدلدل والوان كوتشي مطين والدنيا يعني بزراميط خالص. بس والفستان بتاعها مكتوب عليه الجمله ديت. حسيت ان انا قلت ممكن نعمل هنا بقى حاجه كلاشيه شويه، الناس بتحب القهوه ومش عارفه ايه. فحسيت ان انا طيب ماذا لو خليت ان القهوه في بنت نايمه جوه القهوه ومتضايقه وعماله بتعيط، بس في واحده طلعت بره القهوه ومبسوطه بقى بالقهوه، يعني في حد متضايق من مرارتها ديب، بس عارف دي من لا شيء. دي كانت كوميديه شويه. حسيت ان هي واحده بقى يلا بقى عارفين يا بنت، بس بشكل فن، مره تراي ومره كراي. بس هي حبت اول واحده اكتر، قالت لي البنات هتريليت ليها لدي يعني اكتر. عيشها بسعاده ملاش اعاده. حسيت ان انا اول واحده البنات برضو بتحب القطط وهكذا، فحسيت ان انا اوكي ماذا لو عملت البنات حاجه ليها علاقه بالقطط. ففي بنت ماسكه القطه بتاعتها قوي ومبسوطين هما الاتنين فاتحين بقهم جدا.
هنا كان اول فكره جت في دماغي في حوار المربعات، ان انا اعمل بقى مربعات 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 وهكذا، واعمل ميرج ما بين الكلام والمربعات والدودلز وهكذا. بس بعد كده هي ما اختارتش الموضوع ده. بس بعد كده انا اخترت بقى الكونسبت ده في الصفحات الداخليه للكفر بتاع كل شهر. وهنا اخترنا او فكرت في ان هي بقى ماذا كانت بنت حالمة وقاعدة في البيت بتاعها وبتقرأ القصة بتاعتها وهكذا. الحاجات دي الصراحة كنت حاسة ان انا يعني مودية كيوت خالص، فبسطت بيها يعني. وهنا حسيت ان هو بقى بتعيش بسعادة وبتعزف بس هي اختارت البنت اللي هي كانت في المية دي، وانا الصراحة برضو كنت حباها دي اكتر حاجة. الفلاورز بقى اكتر واحدة كانت متعبة، لاني ما كنتش عارفة. انا عملت الباترنز دي، هنا باترنز عادية، هنا برواز وطالع منها الدودلز، هنا زهرية وطلع منها الزهور او الورود بس بشكل فليب سيمتريكال قوي. وهنا فكرت ان انا ممكن تبقى في تيلز كده مبلطات ورا، وفي زي برواز، وفي الزهور جوه داخله. بس هي ما حبيتش اي حاجه من الحاجات دي، وقررنا ان احنا نشتغل على الجاهز علشان لحد ما تيجي في دماغي فكره ليها علاقه بالزهور اكتر يعني. بس كده فاخترنا ديت، وقلنا هنا هنحط العصفورة ازرق، واخترنا حتى الالوان، قلنا بني واورنج، ازرقات، اخضرات. هنا قلنا مسكرة، روج، بينكات، وزي ما قلت لكم فوق هنا موفات. فيبقى عملنا افريج الوان مختلفة. وهنا قالت لي استخدمي حتى الابيضات يعني. فكانت تجربة كويسة في الاول، ان انا بشوف كده في دماغي ايه، وانا وهي بنشوف احنا عند انهي حتة احنا متفقين يعني. انا لما لونتهم او عملت لهم السكتش بعد كده الانظف، وبعد كده لونتهم، كان ده الفاينل. بس هي كان عندها وجهة نظر ان هي مش عايزة ان الكلام يكون بخط الايد. انا الصراحة بحب الحاجات ديت، بس هي ما كانتش عايزاها. بس يعني اختارنا خطوط في الاخر، الحمد لله انا راضية عنها يعني. دي كده الفاينلز. نيجي بقى بعد كده للصفحات الداخلية اللي هي بتاعت كل شهر كانت هتبقى المفروض ازاي. فطبعا قبل التلوين انا ما كنتش يعني ثانية كده اوكي. قبل التلوين انا ما كنتش عارفة ان انا هلون كده، بس انا كنت ساعتها باخد كل جملة واشوف ايه الجملة اللي يطلع، او ايه الكونسبت اللي ممكن يطلع من ورا كل جملة. ايه انا كنت حددت ان انا عايزة ان كل شهر يكون في تصميم ليه علاقة بالايادي، عشان كنت حاسة ان الايد هو اكتر حاجة بتخلي الانسان يشتغل يعني. هي ايده بيشتغل بايده اصلا، فهي اهم بطل. بما ان هي حاجة يعني واحد يشجع حد على حاجة فبايده يعني وكده. بس فحسيت ان انا عايزة اعمل المين مربع مثلا، ان هو يكون ايد بترسم، وتكون الجملة ليها علاقة مثلا بالحاجة اللي بتتعمل يعني. هنا لوني احلامك، فاوكي بتلون. هنا لا تنتظر الظروف المناسبة بل اصنعيها، يلا نصنع. وقررت ان انا اختار حاجة او تكون حاجة ليها علاقة بالترندات دلوقتي. ومعظم الحاجات اللي انا هتكلم عليها مثلا حبي نفسك والمرايه ومش عارفه ايه والسكين كير، تمام. تقطيع بقى الفاكهه والمش عارفه ايه والحاجات دي اللي هي بقدر اسعادك للاخرين تكون سعادتك. افتكرت ايام العيله زمان لما كنا بنتجمع وتيتا تقطع الحاجه وهكذا، تقطع لنا الفاكهه وتدينا وهكذا. فعشان كده كانت هي بتسعدنا، فبتكون هي سعيده. فكرت ان احنا لما بنسافر اول حاجه بنعملها بنقدم على التاشيره، بنقدم وهكذا كلها بالايد والباسبور. لا تقبلي باقل ما تستحقي. خططي بنخطط برضو بايدينا سبحان الله. هناك من يبحث عن السعاده وهناك من يصنعها. فحسيت ان هي اوكي التورته بايدينا برضو. فليكن همك السعي في الوصول. بنمسك الخريطه، بنمسك الGPS.
اهتمي بنفسك وسط زحمة الحياة او حياتك، ايدك برضو هي اللي بتمسك الميك اب وبتمسحها. حياة يقودها عقلك افضل بكثير من حياة يقودها كلام الناس. فهي برضو ايديها. بص انا حتى كنت ممكن اجيب زاوية اخرى للعجلة، بس انا حسيت لا، الايد هي اللي هتسوق العجلة، طبعا هي والرجلين، بس الايد اللي هتوجه. الايد بتطرز وبتسقي الزرع وهكذا. وبعد كده ممكن خلاص بعد ما اشتغلت كسكتشات بدأت بقى اشتغل على الالوان. وعلشان اقدر اعرف اعمل باليتة مناسبة او الالوان تكون داخله في بعض كويس بحيث ان اعمل مود حلو، كنت بلون كل حاجة في نفس الوقت. يعني الون هنا اللون ده واخده احطه هنا، اخد اللون ده احطه هنا، اخد اللون ده احطه هنا، اخد اللون ده واحطه هنا. ففي الاخر لما تيجي تبص على الصفحات كلها تلاقي ان هي كلها مود واحد. لما بتيجوا بعد كده ترفوا الكتاب ارفه لكم، استنوا كده استنوا تشوفوه دلوقتي كده يعني. بصوا خلاص انا كده حددت خلاص الالوان بتاعه الكفرز اللي في الاول، وبعد كده الصفحات اللي بعد كده. بعد كده بقى بدات اشوف الصفحات اللي في الاول خالص هي اللي هي كانت عايزاها، والصفحات اللي هتتكرر المفروض تبقى شكلها عامل ازاي. ففكرت انه بما اني المربعات انا بحبها وخلاص هنا انا عامله مربعات، فما نكمل بقى المربعات نخليها ثيم. ففكرت ان هي ميزه في الاول خالص كده تكون في معظم الصفحات فيها من فوق ومن تحت يكون فيها شريط كده دودلز، ويكون في الرسمه هنا والجمل. انا في الاول كنت عامله الايد المفتوحه اللي بتدعي ديت، بس هي كانت حاسه انه بلاش عشان هي باينه ان هي بتشحت فقلنا اوكي خلاص غيرناها يعني. وهنا برضه اشتغلت على الالوان اللي هي بتاعت اول في السنه خالص، الاجنده السنويه بس اللي موجوده في اول صفحه في الاجنده يعني. وهنا هي كانت عامله تحدي الوضوح زي ما قلت لكم، الاسئله وان احنا بنبقى واضحين مع نفسنا وهكذا. هنا اشياء تساعدك زي ما قلت لكم، التبس اللي هي بتحب تقولها لنا. كانت عامله برضه تبس تاني كيف تبنين قوتك الداخليه، تبس اخرى. وطبعا في الحاجات دي كلها انا بفهم انا المفروض هرسم ايه بعد كده، والصفحة هتكون في الاخر شكلها عامل ازاي. برضو هنا الصفحة دودلز اللي فوق دودلز تحت كانت حاطه برضو تبس اللي هي مصادر قوتك ايه، وجايه كاتباها مصادر طاقة سارقي الطاقة ايه هي. كانت عامله حاجه اسمها عجله المشاعر، ان انت ازاي تحددي مشاعرك ايه لما تيجي تلعبي، او يعني انت حاسه بحاجه دلوقتي مش عارفه حاسه بايه، فهي بتشرح ازاي تحددي انت حاسه بايه من خلال عجله المشاعر. وبعد كده بقى بنخش على الصفحات اللي هي دايما هتتكرر في كل شهر زي مواعيدك الشهريه دوت كده، الشهور في كل شهر بنحط بقى الشهور كلها تبقى فين. فانا كنت بحدد الالوان بتاعتها عامله ازاي. انا كنت محدده ان هي هتبقى كل شهر هي الوان محدده، بس انا هنا كنت بجرب الالوان المحدده ممكن تكون عامله ازاي. هنا اللوحات الشخصيه خدوا بالكم ان هي كانت مدياني اصلا هي عايزه كل حاجه فين، بس مش مدياني الديزاين عباره عن ايه. تخطيط الشهر زي اللي فات اللي هو كتير، تخطيط الشهر صفحات اللي هي السطور الكتيرة، نظمي في كل اسبوع ليه جدول وهكذا. وهنا اللي هي زي ما قلت لكم الحوار الدايري، ان هو لكل يوم كده زي جزء صغير ممكن هي تكتب فيه حاجة يعني. المرحلة اللي جاية بقى دلوقتي ان ناخد كل اللي انا عاملاه ده ودخله على ادوبي إليستريتور علشان الحاجات الجداول اعملها بالإليستريتور، والحاجات الرسومات بشتغلها دودلز على الايباد كصور KPNG، وبعد كده اوديها على الإليستريتور واحطها والجداول كلها اظبطها. هوريكم دلوقتي، تعالوا مع بعض نشوف في الفقرة القادمة يا اعزائي يا اصدقائي. الفقرة الجاية هتبقى الجزء الديجيتال كان عبارة عن ايه وكده. في ناس بتحب تشتغل الحاجات دي على الان ديزاين وبيحسوا ان هما ده البيرفكت بروجرام ليهم او السوفت وير ليهم، بس بالنسبه لي انا كنت مستريحه اكتر في الإليستريتور لان انا مش برتاح في الادوبي ان ديزاين قوي يعني. فساعتها وصلوا لما عملت رسمت كل الدودلز اللي انا ممكن احتاجها في الاجزاء اللي من فوق ديت مره واحده، وبقى عندي زي
جروب كده، والجروب ده بقيت اخد منه و اوزع بقى زي ما انا عايزه. يعني بصي هفرجه لكم دلوقتي، اوريكم هو فين اهو. كنت حطاهم في لاير لوحدهم من هنا، واخد بقى اللي انا عايزاه ادوبليكيت اكوبي واوزع التوزيع اللي انا عايزاه. طبعا كنت في الاول خايفه جدا من الجزء اللي هو بتاع القطع الحاجات ديت، كنت قلقانه الصراحه من المطبعه لما تيجي تقطع، هل هتقطع على الدودلز ديت ولا لا. فاخترت ان انا انزل التصميم بتاعي تحت شويه، علشان لو لا قدر الله قطع من فوق ما تبقاش الحاجه مقطوعه قوي، يبقى فيه نفس. فدي كده الحاجه لما اتفاينلت كانت بتكون بالشكل ده. الحاجات دي كلها او اي بقى رسم انا هكون رسماه ومدخلاه بعد كده PNG، رسماه على الايباد ومدخلاه PNG. ممكن حد تاني يبقى بيشتغل فوتوشوب على حسب اللي بيريحه. فانا بفرجكم كده فرجة سريعة. العجلة، لوحة الاهداف السنوية، الالوان هي لما اتظبطت، او المربعات يعني لما ظبطتها وفكيت الالوان وحطيت كل الرسومات خلاص. حطيت هنا الارقام. عايزين يعني انا عايزه اقول لكم ان انا كنت بحط كل تاريخ بايدي وده وقعني في غلطات كتيره قوي الصراحه، بس هم كاتبين برضو كانوا بيراجعوا ورايا. خصوصا ان هي كمان كانت حاطه في كل واحد جمله تحت كده، في كل صفحه جمله مختلفه. هوريكم فين دلوقتي. من اول هنا في اللي هي اللي في كل يوم ليه جزء معين. بصوا كانت مدياني كتير قوي جمل وحطها بقى، وهكذا. كانت كل جمله ما ينفعش انها تتكرر كمان. وكنت برضو بحط الارقام دي بنفسي. كنت اول بقى ما ظبطت يناير كلها، كان بالنسبه لي البروجكت كده كان خلاص قرب يخلص، لاني كنت خلاص باخده كوبي. يدوب اغير الالوان كلها، اغير التواريخ كلها، ودوت انا كنت رسماهم فاظبطها وخلاص لحد الفاينل بقى. انا بس حابه اوريكم بشكل سريع المود العام عامل ازاي. وبعد ما خلصناهم خدتهم بقى الكفرز ديت وعملت منهم مقاس مختلف وترتيب مختلف كمان، علشان تكون في الأجندة اللي هتتحط على الديسك كده. كان تشالنج برضو ان نفس المقاسات، طبعا ما كانتش نفس المقاسات بقى ساعتها، كنت لازم العب فيهم بشكل او باخر علشان الحاجة تنفع تبقى بتنسيق تاني. هوريكم بقى دلوقتي الصفحات الداخلية من الأجندة اليومية، المصروفات وهكذا. دي مثلا الديلي بلانر. فاكرين الريفرنس اللي انا كنت عاملاه في الاول اللي هو بتاع ان انا عايزه نفس اللون وناخد الجريدينت بتاعه وهكذا. كنت عايزاه علشان واحد مثلا من البوكس الصغيره او النوت بوكس الصغيره اللي هي زي التخطيط اليومي اللي هي الديلي بلان. فانا وكانت هتعمل الصفحه اللي جوه يعني هتليق على، المفروض انها تليق على كل الكفرز يعني. فكنا عاملين الديزاين ده. وده الكفر لما خلص خالص، لما حطينا كمان الكلام اللي بره. وده كمان الكفر التاني لما خلص، الكفر التالت لما خلص، والورود لما خلصت. كان فيه برضو التودو ليست، برضو المفروض ان هو يليق على الثلاثة ديزاينز. وفي الويكلي بلان برضو. الويكلي بلان كانت حاجتين، لان هو جدول المصروفات الفعلية. وكان في المديونات، المدخرات، مش وهكذا الحاجات دي. وبرضو الحمد لله يليق على كل الكفرز. وكان في اللي هي الحائط بقى بتاعت السنة كلها. وعملنا برضو البوك ماركس والبوكسزات او البوكسز
بس كده. ومبسوطه الصراحه ان انا لعبت اللعب ده وعملت الاجنده في الاخر وعديت بكل التجارب ديت. ومبسوطه قوي زي ما قلت لكم ان انا لما اجي افرها كده اشوف الالوان واشوف بقى الصفحات اللي وريتها لكم. استنوا بقى، انا عايزه دلوقتي افرجكم كده بشكل سريع الصفحات عامله ازاي بعد ما اتطبعت. مبسوطه قوي قوي الصراحه. كان تشالنج بالنسبه لي كبير، زي ما قلت لكم ديت اللي انما الانسان واثر. تشالنج كبير والحمد لله كنت قد هذا التشالنج، وكلاينت مبسوط وانا مبسوطه ودي الاجنده السنويه الكبيره. يعني مش عارفه، مش مكفيه الكاميرا. بس مبسوطه بيها قوي. انا للاسف مش عارفه اعلقها عندي عشان ما عنديش مساحه كبيره كحيطه تكفي يعني. بس تجربه ممتعه جدا. والاحلى ان التجارب الكبيره بتديني مساحه ان الواحد يطلع كل اللي في دماغه ويطلع كل الافكار. والاحلى انه بجد انه يلاقي كلاينت يديله المساحه ان هو يلاقي الحاجات ديت. فلو عجبكم الفيديو وحاسين انتوا استفدتوا من رحلتي في البروجكت دوت، ما تنسوش تعملوا لايك وكومنت وشير، وما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب لان انا نفسي جدا جدا اوصل ل100,000 سبسكرايبر ويكون عندي الدرع. طبعا احنا صغننين قوي، بس في يوم من الايام هيبقى كبار. الواحد عنده احلام كبيره نفسه يحققها، بس لازم الاحلام دي عشان تتحقق واحد لازم يعدي بتجارب كبيره. فساعدوني علشان اوصل ل100,000 سبسكرايبر علشان اعلق درع ال100,000 هنا. متحمسه ان اشوفكم تاني في فيديو جديد تاني، علشان في حاجات تانية خلصت وبقت معايا خلاص البرودكتس بتاعتها اتطبعت وجهزت. فاشوفكم سون جدا. انتوا عارفين ان انا نسيت اقول لكم قبل ان في كمان كتيب ستيكرز انا عملته بس نسيته. ستيكرز برضو برسمها، وفي حاجات رسمتها وفي حاجات كانت استخدمناها من السنه اللي فاتت لان هي كانت محدده قطع الستيكر. فبرضو تجربه غنيه. بس انا نسيت اوريكم الموضوع ده، ونسيت كمان اوريكم البوك مارك لما اتطبعت، وكمان القلم اللي بيجي معاها كيوت قوي. والكتيب الصراحه مش بكون انا اللي رسمه اللي جواه، لان هو هيبقى عايز مده طويله ان انا ارسم كل اللي جواه ده. فساعتها بنستعين بصديقنا جوجل علشان يساعدنا في حاجه زي كده. عايزه برضه اوريكم البتاعه ديت لما خلصت واتطبعت كده وتتحط على المكتب ان شاء الله من اول السنه. احطها وتكون رسوماتي. والى اللقاء يا اصدقائي.